السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا ان شاء الله تستفادوا منه كتير قوي، لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو عايزه اقول لكم ان انتوا وحشيني جدا جدا. عايزه اقول لكم ان انا بقالي كام يوم كده ما صورتش اصلا، فوالله وحشيني جدا. النهارده باذن الله الفيديو بتاعنا حلو جدا وان شاء الله هيعجبكم قوي. لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو اضغطوا لي لايكات كتير وشجعوني ان انا اصور لكم وانزل لكم دايما كل جديد. بعتذر على صوتي التعبان ده، بس كان لازم اصور لكم لانكم وحشتوني بجد. اضغطوا لي لايكات كتير كتير، شجعوني انزل لكم كل جديد. النهارده باذن الله الفيديو بتاعنا حلو قوي قوي. عايزه اقول لكم من قرنين فلفل او من قرون فلفل حمرا زي دي كده هيبقى عندك انتاج بيض ما حصلش. الفلفل الاحمر ده لو تعرفوا فوائده للفراخ البياضه مستحيل يعني تبطليه او ما تاكلوش للفراخ. بس قبل ما ندخل على محتوى الفيديو اقول لكم ازاي تستخدميه، وكمان هنجمع بيض الفراخ مع بعض في الجردل ده. عايزه اوريكم انا باكل الفراخ بتاعتي يوميا ايه. انا هوريكم دلوقتي باكل الفراخ يوميا ايه. نفضي بس كده مع بعض ونشوف. انا على قد ما بقدر بوفر في العلف، على قد ما بقدر بنزل تكلفة اقل في الاكل. يعني على قد ما بقدر بنزل التكلفة بتاعت الاكل تكون اقل من الطبيعي. يعني بصوا ناس كتير جدا اللي هو ميه واكل، ميه وعلف وخلاص. لا، انا على قد ما بقدر بوفر في الاكل، بحسبها قبل ما بعمل اكل. يعني قبل ما بعمل تركيبة اكل بكون حاسباها الاول. تعالوا كده نجيب دي. ده القمح، تمام. هو مش نضيف قوي لان جايباه درجه تانية عشان الفراخ، يعني جايباه درجه تانية للفراخ مش للاكل او مش للطحين. الدرجه التانية طبعا بتبقى ارخص بكتير. بصوا ده العلف البياض. ثواني. بصوا يا حبايب قلبي، ده العلف البياض اللي انا بجيب علف بياض انتاجي 18%. الشكاره ب 450 جنيه، يعني ب 9 جنيه كيلو، تمام. وبجيب القمح. ادي القمح اهو، هفضي قدامكم عشان الناس اللي مش بتقتنع برضو. انا جايبه قمح درجه تانية او زي ما انتم شايفين كده. الكيلو عامل 6 جنيه. ده درجه تانية. درجه اولى بيفرق نص جنيه بس تقريبا. انا جايباه ب6 جنيه و6 جنيه الا ربع، تمام. فانا بجيب 20 كيلو. انا جايبه 20 كيلو دول مثلا، وحط عليهم 20 كيلو من العلف. عايزه اقول لكم الفراخ بتحبه قوي. يعني الفراخ بتحب القمح بطريقه غريبه، بتاكله اكتر من العلف كمان. فدي حاجه حلوه. عايزه اقول لكم ان القمح ده فيه اصلا فيتامين ايه، تمام. فيه فيتامين ايه، وغير ان هو فيه بروتين وكالسيوم، فحلو جدا جدا للفراخ، مش وحش. انا مأكلاهم في العلافات نفس الاكل ده كده. يعني نفس الاكل ده حطاه لهم في العلافات. بصوا لما بينقروا القمح، بينقوا القمح اهو زي ما انتم شايفين. كمان بسيب الحمام بتاعي ياكل معاهم، فبيدوني انتاج بيض حلو قوي الحمام. تعالوا نشوف بقى كده على الاكل بتاعي ده الفراخ بتاعتي هتديني انتاج بيض قد ايه. تعالوا. عايزه اقول لكم ان الفراخ دي بدرالي المكان كله بيض. مفيش مكان بعدي عليه مفيهوش بيض. يعني مفيش مكان باجي امر كده واعدي ما الاقيش فيه بيض. بصوا اول حاجه قبل ما نقوم، ده الفلفل اللي انا جايباه اهو. بصوا جنب الشكاره بتاعه العلف لقوا مكان كده راحوا بايضين فيه. يلا كده نقوم ونشوف. بصوا اول حاجه بس هاخد الكيس ده احطه تحت خالص كده عشان يبقى طري شويه على البيض مكان ما هنجمع البيض. يلا بينا كده ندخل على البيض. بصوا الفراخ طبعا موسعه عليها عشان الحر، فشويه هنا هتشوفوا دلوقتي البيض اللي هنا والبيض اللي هنا. وفي كل مكان امشي او احط رجلي فيه بلاقي بيض في الارض. الروميه راقده جوه بس انا طلعتها تاكل وتشرب ميه، وهدخلها دلوقتي لان لو ما طلعتهاش ما بتاكلش ولا بتقوم اصلا من على البيض، فبقوم مخرجاها. ايوه قومي يا اختي. بسم الله كده ونقول الله اكبر. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يعني انتاج البيض بتاعي بصوا لما الاماكن بتبقى ضيقه فما شاء الله البيض بيتكسر. يعني ما شاء الله كان في الكميه دي كبيره اهي، ففي كذا بيض متكسر عليه. اهو نبدا كده ونسمي الله ونجمع انتاج البيض بتاعنا النهارده. عايزه اقول لكم انتاج البيض بتاعي النهارده
ما شاء الله وصل عندي 83%. 83%. ناس هتقول يعني 83%، يعني 83 بيضة من 100 فرخة. النهارده كده عمر 170 يوم. النهارده عمر 170 يوم، يعني مبشرين على 125، يعني بقالهم حوالي شهرين مبشرين. وفي طبعا لسه بيبشر، يعني في الشهرين دول مش كلهم بيضوا عندي لسه. ما شاء الله. في بيض بلدي، في بيض مشعر، وبيض فيومي يا حبايبي. نخلص بس دول كده. والله انا كل ما باجي اقول هفضى خلاص واقعد بقى للفراخ دي اشوف لها اماكن للبيض اكتر من كده، لان الاماكن دي ضيقه جدا عليهم. بصوا الجيركن ده متكسر من فيه بيض كتير قوي. بصوا شايفين علامات تكسير البيض على القشره، يعني القشره ما تلاقيها مش نظيفه كده اعرف ان البيض متكسر عليها، لان طبعا البيض لما بيتكسر بيصفر لونها زي ما انتم شايفين كده، متكسر وناشف عليها فمصفر اللون. ادي ان شاء الله اللهم بارك. بصوا بيض متكسر كده، ده مش هنقول مثلا عاملين حمام عليه ولا حاجه، لا خالص. بيكسروا البيض من قله الاماكن، يعني قله الاماكن بتاعه البيض بتخلي البيضه دي تبيض فوق دي تبيض فوق دي، فالبيض يبقى كتير عليهم فيكسر. البيضه دي تنزل فوق دي فتقوم مكسره، والبيضه دي تنزل فوق دي فتقوم مكسره. اهو ان شاء الله. بصوا دي بصفارين اهي. بصوا بقى، عشان تاخدي انتاج بيض عالي جدا لازم تاسسي فراخك كويس. يعني سترتي مش بتدي علف بياض. ازاي انتاج البيض وصل عندك كده مش بتدي علف بياض صافي؟ انا قعدت فتره ادي علف بياض صافي، يعني فتره كامله كنت بدي علف بياض بس ما كنتش بنزل اي حاجه غيره. تمام. لما لقيتهم بداوا ان هم يدوني انتاج كويس واسستهم طبعا بالخلطات الطبيعيه اللي انا بعملها لهم، اللي هي الخلطه الطبيعيه اللي انا بنزلها لهم دايما. دي برضو ايه، بصوا ما شاء الله. طبعا البيضه الملونه زي ما قلت لكم معاهم بلدي مشعر وفيومي، كذا فرخه كده متعودين على المكان ده فما بيسيبوش مكانهم، ما بيبيضوش في المكان الجديد يعني. بصوا دي بيضه بصفارين كمان اهي ما شاء الله. طبعا الفرق بين بيض البطاريات والبيض ده بيفرق حوالي جنيه في الطبق او 2 جنيه في الطبق. يعني بيض البطاريات عشان بيبقى نضيف جدا فالطبق بتاعه بيفرق 2 جنيه، اما البيض عشان بيبقى متلحوظ شويه زي ما انتم شايفين كده. في كذا بيضه اتكسرت مني عشان بيض البطاريات زي ما انا قلت لكم كده بيبقى فيه كذا طبق، كذا بيضه مش نظيفه من بره. بصوا دي اتكسرت كمان اهي. بيضه وارد جدا وانا بلم البيض بتكسر لان ايدي مش مظبوطه، ايدي بترتعش بسرعه واعصابي سايبه شويه فالبيض بيقع مني اهو. فبيض البطاريات بيكون انضف من ده، لان حتى لو بيضه اتكسرت فوق بيضه ما بيتعلمش. هندخل نجيب اللي جوه كمان. لو بيضه اتكسرت فوق بيضه فما بتعلمش، ما بتعلمش في القشر من بره، لان البيضه اللي بتتكسر بتروح لحالها في مكان تاني، والبيضه اللي بتتباض بتبقى في مكان تاني برده، فمش بتتكسر ولا بيحصل لها حاجه، فبيبقى اغلى من ده حوالي 2 جنيه. تعالوا كده ندخل على جوه نشوف. بسم الله. خدت الجردل اهو معايا وندخل كده نشوف. ناخد ده في الاول. بسم الله. موجودين فين؟ حتى مش عاتقين ورا الشكور. يعني هنقول لكم فوائد الفلفل الاحمر دلوقتي. فوائد الفلفل الاحمر يا جماعه بيشيل الدهون المتراكمه عند الفراخ. يعني لو الفراخ بتاعتي عندها دهون كتير ده بصوا ادي اهو بيضاء يعني في الارض تقريبا. دي اللي بيض جوه ما شاء الله اللهم بارك. بصوا شايفين ما شاء الله. البيض الاحمر زي ما الفلفل الاحمر زي ما قلت لكم بينهي قصه ان في دهون عند الفراخ. طب انا هستخدمه ازاي؟ ما انا ما اعرفش، يعني الناس تيجي تقول ما انا ما اعرفش استخدمه ازاي. مثلا اهو نوريكم فلاش التليفون بس
استخدمه ازاي؟ احنا ما نعرفش نستخدمه ازاي. اول حاجه كده في الحر ده ما ينفعش تستخدمي الفلفل الاحمر مره يعني، او الشطه تضيفيها على الاكل على طول، لان الجو حر جدا جدا. فهنستخدمها بطريقه حلوه، طريقه صحيحه، ان هي تدينا انتاج كويس جدا او تدينا نتائج عاليه، وكمان في نفس الوقت ما تضرش الفراخ بتاعتي، تخليها تعطش بسرعه او تحرر بسرعه او ده كله. احنا طبعا بنعمل اي حاجه تخلي الفراخ عندنا ما تبقاش حرانه، فمش هنيجي نحررها يعني، نحط لها شطه نخليها تفضل ملهلبه كده وجسمها سخن، وتفضل عايزه ميه تشرب على طول تعطشها. فالصح والمظبوط ان انت تعمليه ان انت تجيبي الفلفل الاحمر ده، وزي ما قلت لكم قبل كده على البنجر. طب الناس تيجي تقول طب البنجر ده احنا ما نعرفوش فين او نجيبه منين؟ البنجر الاحمر، تمام، على البنجر الاحمر، وتقومي سلقاه مع بعض على النار، وضربهم في الخلاط كويس قوي، ومنزلاهم كل يوم او كل يومين على حسب الفراخ او طول الفراخ عندك، يعني على حسب طول الفراخ عندك، اذا كانت الفراخ عندك تقيله او خفيفه على حسب التقل عندك. طيب لو انا فراخ تقيله ممكن استخدمها 3 مرات في الاسبوع، تمام. لو الفراخ تقيله انا ممكن استخدمها 3 مرات في الاسبوع. طيب لو الفراخ بتاعتي مش تقيله عاديه وعايزه اعملها عشان بصور بايد مش مالكه، كسرت نص البيض، يلا فداكوا بقى، فدا الفيديو ده مش مشكله. زي ما قلت لكم كده، فبتاخديه تستخدميه مره كل اسبوع لو انت هتستخدميه كوقايه يعني. لكن انت لو علاج عندك الفراخ عندها دهون عاليه، فهتستخدميه علاج زي ما قلت لك كده، هتستخدميه يوم ويوم، يعني 3 مرات في الاسبوع. ما شاء الله ده لسه الموال طويل، ما شاء الله اللهم بارك. نلف كده. طيب انا ما عنديش بنجر وعايزه استخدم الشطه او الفلفل الاحمر، هو كتير قوي في الاسواق دلوقتي وعايزه استخدمه، ما عنديش بنجر، هحطه على ايه؟ هتضيفيه مع الجزر، الجزر الاصفر العادي ده برضو هتسلقيه، يعني هتسلقيه برضو مع الجزر وهتضيفيه مع الجزر. طب اسلقه ازاي؟ هقولك دلوقتي. نشيل دول بس، بتعب قوي في حكايه لم البيض ده على فكره، فبستسهل اجيب الولاد معايا يقوموا هم ايه موطين يمين وشمال وجايبين البيض، لان زي ما قلت لكم كده الفراخ بتاعتنا دي قليله الادب قوي، اي مكان تلاقيهم بيبيضوا فيه يعني. تعالوا كده بسم الله، هخلي الجردل لانه ما عادش فيه نفس خلاص. بصوا هنا كمان ممكن نحط ده عندكم بس شويه صغيرين، معلش سامحوني. طيب هاخد الجزر، طب استنوني بس، حتى الحمام بيضرب هو كمان مش عارف. بصوا بقى الفراخ، تعالوا نوديهم الاول. اهو كده الجردل ما عادش فيه مكان اصلا، يا مسهل ادعوا لي انزل بيه على خير بقى، لان من كام يوم كده رجليا وجعاني جدا، فمن كام يوم شلته ونزلت بيه، راحت الايد اللي كانت في ايديا فلته، راح نازل كله في الارض، كله على السلم. كان البيض بتاعي سلم بالبيض، السلم بتاعي كان سلم بالبيض، كان كله بيض، كل اللي ينزل كان يتزحلق فيه. بصوا هنا كمان اهو لسه كسرون بيضه حالا اهي، لسه مكسوره وعايزه البيضه. ادي كده بسم الله، ادي بيضه اهي، واحده اهي، وهناك واحده اهي كده، الحمد لله خلاص. ادي كده تمام تمام كده، ولا في حاجه تانية؟ ده بيض حمام مالناش دعوه بيه، ما شاء الله اللهم بارك. طبعا الجردل كده مش هياخد. طيب هنرجع بقى واقول لكم الجزر هتعملي فيه ايه. الجزر ده بقى هتجيبي الجزرايه او جزرتين زي ما تحبي، ويا اما تبشريها على النار، يعني تبشري الجزره كويس جدا، وبعد ما تبشريها تحط خراطي معاها فلفل، وتحط نص كوبايه على النار، نص كوبايه ميه، وتحطيهم على النار يتسلقوا لمده 5 دقايق، يعني بيتسلقوا لمده 5 دقايق، وبعد كده تاخديهم تضربوهم في الخلاط. طيب انا مش عايزه ابشر، مش عاوزه اوجع في قلبي، هعمل ايه؟ هاخد الجزرايه اقطعها تقطيع صغيره عادي خالص او اي تقطيع،
وهحط عليها، اقطع عليها قرنين فلفل او 3 قرون فلفل على حسب الكميه اللي هتعمليها، واحط عليها فنجان قهوه، فنجان ميه، يعني فنجان قهوه هملاه ميه، وهحطهم على النار 5 دقايق يتسلقوا كويس، واقوم ضربهم في الخلاط او في الكبه منعماهم وضيفهم على الاكل يوميا او 3 ايام في الاسبوع، مفيش مشكله. يعني يا اما كل يوم او يوم ويوم، او لو ما عنديش اي دهون في معده الفراخ هضيفها مره واحده كل اسبوع. يا رب الفيديو بتاعنا يكون عجبكم، واسفه ان انا طولت عليكم، بس حبيت اوريكم انتاج البيض وصل عندي لحد فين عشان الناس اللي بتسالني. يعني ال 200 بيضه بلم منهم يوميا 170 بيضه. ال 200 فرخه بلم منهم 170، من 160 ل 170 بيضه كل يوم. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وتضغطوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.